لأول مرة تظهر قمر في ستوريات بعد تهكير حسابها. نعم، ظهرت قبل قليل قمر مع نيرمين بكتاش أو بشكتاش أو نيرمين بركتاش. سامحوني، لم أحفظ بعد اسم نيرمين الكامل. لما أقول نيرمين عقلي يقول نيرمين مار. طبعا عم صور ستوريات. شوفوا عنا هون كاميرا المصورة مالها فاضية طبعا. خلصي طبعا عم صور ستوريات. شوفوا عنا هون كاميرا المصورة مالها فاضية طبعا. في النهاية، إن أعجبكم الفيديو ضعوا لايك واشتركوا في القناة ولا تنسوا تفعيل الجرس.